ملكة جمال لبنان، في اوقات بمسابقات ملكات الجمال دائما بتوجه سؤال محرج كثير. صح. انت برايك مش ضروري يكون توجه لإلك، من الاسئلة المحرجة اللي كثير بتتوجه لملكه الجمال مثل شو؟ تحسي انه هيدي المفروض ما تكون؟ في كثير اسئله، مثلا اي بنت بتنقي تربح اللي موجودين بيناتك اليوم هالليلة بدالك مثلا؟ هذا سؤال محرج، ليه حدا رح يقول؟ وفي كثير جاوبوا انه انا بتمنى هيدي البنت تربح او هيدي البنت تربح، لا انا بتمنى انا اربح. وهون بدك تفسري، بس بذات الوقت بدك تقول كوني humble، متواضعه، ف محرج. ايه. طيب ما ملكات الجمال بيلبسوا المايو، ما بعرف شو، بيمشوا بالمايو. بتحبي انت هيدا الشيء؟ ممكن يعني انت لو كنتي في ملكة جمال عادي بتطلعي مشهد؟ ما بحب اقول انه انا كنت، لانه انا ما يعني I was never a candidate ولا يعني ما مش لو في ضروري انك تلبسي مايو؟ اذا هيدا هو it's part of the شو بيسموها ال ceremony او whatever it is. ايه. يعني ما في، لا اذا ما بدي بقعد بالبيت ما بروح. ضروري برايك مايا هيدا ال catwalk؟ بتعرفي هيدا السنة يعني نحن كنا فيها، كان في كتير بنات كانوا ضد، وكانوا يعملوا group انه لا نحن ما لازم نكون يحطوا لنا علامات حسب جسمنا وما بدنا نفرجي جسمنا. بالنسبة لإلي بفتكر انه هذا الشيء مش ضروري، بس حلو لانه بيعطي نوع من ال confidence، بس مش ضروري. مثل ما قالت ميس it's a show، واذا موجود او لا هذا ما بفتكر رمز الجمال بحد ذاته. هو package وهو show بالنهاية، مثل حيلا show entertainment. ما بعرف ليه جاي على بالي اشوف لو الشامي توجوه ملك جمال كيف حتكون ال catwalk تبعته. شو قولك الشام؟ تفضل قوم شرف. شرف عليك شوي، شرف بدنا نعلق عليه شوي. Music please. دائما نعلق شوي عليها. ايه علقوا انتم صبايا، revenge، بدي revenge، افتحوا المايك مع ميس. ايه ايه، اللياقة والأناقة واللباقة. ليك الزلمة، ليك. Wow wow. اللي بيحصل ما فتحوا لنا. هيدي فوتت مش واحد متسابق ربحان اصلا، فوتت واحد ربحوه خلصوه. شامي، لو انت بلجنه حكم وبدك تسال ملكه جمال لبنان او ملكه جمال قدامك، شو بتسالها؟ ليش مقدمه؟ حلو سؤالك. ايه. والله. حبيت. Very nice. ليه بدك تقولي انه انا ملكه جمال هاي البلد او ملكه جمال اصلا؟ عندك رد مايا؟ اكيد. شو؟ كذا بنت بتقدم لاسباب معينة، السبب ليه انا قدمت.